ان شاء الله نمشوا لصفاقس ونجيبوا 3 points ان شاء الله يا ربي، نعوضوا بهم على الاقل زوج نقاط اللي خسرناهم على ال terrain نتاعنا. y a pas de choix باش نخدموا على رواحنا وان شاء الله يا ربي نجيبوا 3 نقاط من غادي نعوضوا بهم كما قلت لك زوج نقاط اللي خسرناهم لهنا. وان شاء الله جمعية جربه تحسن في ال classement اول حاجة قبل كل شيء، كورة قاعدين نكوروا هذاك ما فيش نقاش. شنو اللي مشاش في ال partie تاع داخل؟ ما مشاش واضحة معناها التجزيم هو اللي ما مشاش، معناها 5 occasions جات ما تتمركى واحدة اكيد لازم نشوفوا الهدف كيفاش تقبل، ما يتقبلش معناها في المستوى هذا، لكن مش مشكل c'est des fautes باش نصلحوهم، voilà c'est des fautes اللي باش نصلحوهم وان شاء الله نقدم افضل.